المغضوب عليهم ولا الضالين وقل للكافرين ديارا إنك أنت لهم يضل عبادك ولا ينفعون رب اغفر لي ولوالدي ولمن سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه من يهد الله فلا مضل له ومن